وال shoes مو مالتي، ارجع اقول ان ال shoes مو مالتي، ذاك قصير، مالتي طويل. ال shoes مو مالتي وبي سحاب، مالتي بي سحاب، okay؟ بس والنظيف ما يخاف، انتهى الموضوع. وليش يجي هو ابو يوسف يدعم الكل؟ قابل داعمني اصلا. بالاخر شيء انا بدون ما اتكلم واحكي عن الناس، الله دا يكشف وجوه العالم المستقطبين المتسلقين واللي غايتهم explore. بدون ما اتكلم، سبحان الله، الله دوم يحبني يكشف العالم، دوم الله يحبني يكشف العالم. المهم حبايبي، خلينا نسد الموضوع. بالضبط، ابو يوسف يدعم الكل وداعم كل البرنامج محبه لك. اذا مصممين الى يدخل ينزل لهم universe ات وملايين، شاكو. المهم، وعلى نياتكم ترزقون. واللي يفتح جماعة التصاميم، قسما بالله واللي هو ربي اني مستحيل اسكت لاي post اني اشوفه، خاصة اللي بدول الخليج واللي بالعراق، وين ما كنتوا اسحلكم واجيبكم. فلوس الحمد لله، واكو قانون موجود، الحمد لله والشكر. وارجع اقول النظيف ما يخاف، لا اكثر ولا اقل. مبروك الخطوبة. ها؟ مو خطبتي؟ الله يبارك فيك. ألف مبروك. وش فيك زعلانة؟ فسخت الخطوبة. أمانة؟ يلا، الله يعوضك بالخير إن شاء الله. مسرع على طول نزلت الصورة. حبيت أغير، guys. Trend بالتيك توك، ترند، فضحتوني. هو شلون السالفة طلعت ترند؟ هو نزل تصميم وقعد جاب صورتي واني لابسه مدري شنو، وقعد جاب live ابو يوسف ونشره، والعالم قعدت شافت الفيديو وطش الفيديو وطلعتوني ترند. وسبحان الله، والبارحة نشر صوت حس حس يحرض مصممين، يقول لهم صمموا ونزلوا عليها. سبحان الله، ليش لما طلع حقي ما تردوني احكي؟ الله اكبر، هذا ظلم. كانت مو تقول وين الغيرة العراقية؟ تفتح بيا live تقول وين الغيرة العراقية. اني هسه اريد اقول وين الغيرة العراقية؟ ما تخاف ربك؟ والله حرام. يعني انا عندي اهل، وحتى ابو يوسف عنده عائلة، عنده اهل. يا اخي عيب، ارتقوا. الله ياخذ حقي والله. ولا طلعت وتكلمت وسولفت. والله اللي يطعن بشرف بنية هذا مو رجال. والله بشكل عام اي واحد يحكي على شرف بنية مو رجال. وبعدين مو شيء جديد، انا طلعت ودافعت ومن حقي كل شيء اسوي، لانه اي داعم كان يجيني تسوون مشاكل وتخربون علاقتي وياه، او تخربون، يعني تخربون من الاخير، تخربون تواصلنا، علاقتنا، كل شيء تخربون. اي داعم يجيني، يعني 100,000 مرة أنا أقولها قدام بال live، أني موضوع أول مرة سالفة صارت مال المشكلة، مرتين اتصلت بالخاص وحكيت باحترام وقلت إذا الموضوع تبطل ورجعت حكيتوا بيه راح أحكي أني بالعام وأحكي كلام أبدا مو حلو بالحقكم. مرتين تكلمت بالخاص وباحترام وبكلام حلو، بس رجع تبطل الموضوع، ومن حقي ارد لانه اني انسانه، هذا رزقي، مو كل مره يجيني داعم تسوي لي مشاكل وياه، كل مرة تسوي لي مشاكل وياه. بعدها رحت تكلمت بالعام، رجعت ورحت طعنت بشرفي. بس مثل ما انفضح حس حس اليوم تطلع حقيقتكم بعدين بصراحة. وأنا عندي أقدر كل شيء أسوي، بس ما أنزل لهذا المستوى. والله أتمنى أسمعكم أشياء والله، بس ما أنزل لهذا المستوى بصراحة. أنا أتكلم مرة بالموضوع، شنو هاي؟ يعني قاعد اقول، انا قاعد اقولها قدام، لا، مرتين بالخاص تكلمت باسلوب وقلت الموضوع ينسد، اذا مو الخاطر احد الخاطره، اذا اكو معزه، هذا رزقي، ما يصير تقطعون برزقي. اني وراي عائله، وشفتي يعني العيشه ايش قد صعبه والاشياء ايش قد غاليه، وكلها اني اهلي معتمدين علي. ورجعت وبطلت وفتحت الموضوع وانا تكلمت بالعام ورجعت طعنت بشرفي، بس قلت لكم مثل ما رب العالمين البارحه اخذ حقي، رب العالمين يكشفكم. مهلة اسبوع، اسبوعين، سبحان الله، حتى لو شهر، حتى لو سنة، رب العالمين ياخذ لي حقي دوم بإذن الله، بإذن الله، بإذن الله. والسكوت والقرآن وعافية أمي، بيني وبين أبو يوسف ميانة، بيني وبين محمد ميانة، الله يدري بيها، بس يعني كل لا لا. والله والله والله. والله يا العظيم. بابا يا كلهم يحبوني، حتى خواتي يحبوني، الا هي. يحبون، إيه. الا هي. اي بعد شكرا، خلاص انا ما احبك. الا هي. بس اهم شيء ما اريدك بعد، روح، ولا احبك بعد. نفسك، ايش فيك ضلعي؟ ابي ماي، عطشت. هذا بس جاي اكل، جوعان، طاولتنا ما فيها. اي اكيد. هني ماي. ولك بابا، كنت مسويتك رجال، لك كنت مسويتك فحل، كنت مسويتك إلك قدر هيب. ولك منو يحكي وياك؟ منو يحكي وياك كان قبل؟ ولا تنسى فضايحك انت والبنات، رسايل موجودة، زائد 14، زائد 18. ولك بابا، كنت مسويتك رجال، لك كنت مسويتك فحل، كنت مسويتك إلك قدر هيب. ولك منو يحكي وياك؟ منو يحكي وياك كان قبل؟ ولا تنسى فضايحك انت والبنات، رسايل موجودة، زائد 14، زائد 18. لا لا. والله. والله والله. والله يا العظيم. بابا يا كلهم يحبوني، حتى خواتي يحبوني، الا هي. يحبون، إيه. الا هي. اي بعد شكرا، خلاص انا ما احبك. الا هي. بس اهم شيء ما اريدك بعد، روح، ولا احبك بعد. نفسك، ايش فيك ضلعي؟ ابي ماي، عطشت. هذا بس جاي اكل، جوعان، طاولتنا ما فيها. اي اكيد. هني ماي.